الخوت راه بزاف ديال الخدمه، راه بزاف الناس اللي كينظموا شي حاجة راه عارفين شحال ديال الخدمه، وهادشي راه ماشي شي حاجة سهله، راه 150 واحد. الدراري البنات، وبعد غياب طويل عودنا 8 شهور في تايلاند معلم. لاول مرة عاوتاني غادي نجي نشوف البيرو ديال يوكان معلم، راه 8 شهور، 8 شهور معلم. عرفتي توحشت هاد ال coin هذا، توحشتو بالجهد. عقلتو هاد الدراري البنات تما فين كنا كنديروا لايفات رمضان اللي فات. انت معلم، عرفتي توحشت هاد ال coin. واخا جيت بالليل ان شاء الله تنعاود نجي ليه يكون عامر. اليوم بالليل ما كاين حتى شي واحد هنايا بالليل. راه جيت هنايا ندوز رمضان هي مع الفاميلا ونشوفوا الشباب هنايا، ومن ورا عاوتاني غادي نرجع للتايلاند. كنا خدامين على داكشي ديال 150 واحد في التايلاند، ودابا عاوتاني راه غادي نرجع كي غادي يسالي رمضان. واخا حنا داكشي حتى شهر 7 راه خاص من دابا الخدمة وت préparer والصداعات والروينه باش شهر 7 يجي كلشي يلقى كلشي واجد. راه الخوت راه بزاف ديال الخدمه، راه بزاف الناس اللي كينظموا شي حاجة راه عارفين شحال ديال الخدمه، وهادشي راه ماشي شي حاجة سهله، راه 150 واحد. السلام عليكم. هاد les stories بغيت نديرهم على حساب ال formation ديال ال e-commerce اللي غتكون في تايلاند لمدة ديال شهرين ديال 180 واحد. بزاف الناس ما فهموش الموضوع، يعني راه ماشي obligé عليك باش انك تكون معنا. حنا هاد ال concept هذا درناه للناس اللي عندها budget، عندها فلوس وباغا développer راسها وباغا اللي يسد عليها باش يخدم، ما لاقيش هذاك الوقت، عنده الفلوس وديما مزير كيجرو صاحبو كيدينا ما مفوكسوش في واحد الحاجة وحده. هذا هو l'opportunité ديالو باش يقدر ي développer راسو في هاد ان شاء الله ال formation. بالنسبة للناس الاخرين اللي ما عندوش budget، ما يتسلف ما يتكلف ما يبرزطش راسو كاع بهذا الموضوع، راه ال formation ديال البرق والفرعون غتلاح فابور. دخل خذ مع راسك، دير ستيلو ورقة PC ديالك، راه غتفهم كلشي ان شاء الله. لهاد الشهرين هذا كاين واحد الناس اخرين اللي عندهم وما مشاوش، حيت راه الا شفتو غير في كورونا راه بزاف الناس في كورونا داروا لاباس. يعني داك الشيء علاش الا تزير، الا سديتي على الواحد وتزير وريح و focus وخدم، ان شاء الله غادي يوصل اي objectif كيحلم به. الوقت درنا للشباب اللي كملوا قرايتهم وخدموا خدامي، مثلا كيبقى salarié، عنده هو budget، عنده الفلوس، ولكن راه salarié ديما، خصو يجي للخدمه، ديما عنده ال boss ديالو فوق منه، واخا يكون هو boss كاع، عنده خصو 8 12 2 7 العشية، ولا خصو دائما يكون في ديك البلاصة وهو ما حاملش هذيك ال situation، باغي يخرج من هذاك القفص بحال هكا يبقى انه salarié ولا مشدود بشي حاجه. هذه هي l'opportunité ديالو حتى هو باش انه يولي libre، يقدر يخدم في العالم كامل غير من ال PC ديالو، يقدر يبيع ويشري. راه كيف كنقول لكم الخليج، l'Europe، l'Afrique، في اي بلاصة في العالم يقدر يبيع ويشري فيها غير من ال PC ديالو في اي بلاصة في العالم. راه مثلا كتشوفوا الدراري معنا كيجيو لتايلاند مريح وراه كيبيع ويشري في العالم كله، مريح في تايلاند مبحر، كينوض كيشوف شنو طاري شنو جاري، كيطلق ال produit ديالو ولا كيدير product research وكيرجع عاوتاني يتبحر مع راسو والفلوس داخله. هادو هما الناس اللي درنا لهم هاد ال voyage.